ابراهيم احمد عصمت. براءة. احمد سيد ابراهيم احمد. احمد سيد ابراهيم احمد. سجن مشدد 3 سنوات. خلف مراد عبد اللطيف. محمد خلف مراد. مصطفى خلف مراد. رمضان مراد. عرفات سيد عبد المطلب. محمود سيد عبد المطلب. سلامة مراد عبد اللطيف. سعدية مراد عبد اللطيف. رضا خلف مراد. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد الاطلاع على المواد 304 و309 و313 و381 و375 مكرر و375 مكرر ألف على 1 و4 من قانون العقوبات، والمادتين 1 فقرة 1 و25 مكرر فقرة 1 من القانون رقم 394 لسنة 1954 المعدل بالقانونين رقمين 165 لسنة 1981 و5 لسنة 2019، والبند رقم 7 من الجدول رقم 1 المرفق بالقانون الأول المعدل بقرار وزير الداخلية رقم 1756 لسنة 2007، لأنهم في يوم 6/9/2021 بدائرة مركز مطاي محافظة المنيا المتهمين جميعا قتلوا المجني عليه حمادة مصطفى رجب محمد عمدا مع سبق الإصرار والترصد، بأن بيتوا النية وعقدوا العزم المصمم على قتله ثارا لتعدي ذويه على المتهم الأول وعدم وعصي وتوجهوا للمكان الذي أيقنوا سلفا تواجدوا به، وما أن ظفروا به حتى راغوا على رأسه وجزا وضربا بالأدوات آنفة البيان مفرقين ضرباتهم على جسده فأدمى جراحه وباتوا. ثانيا شرعوا في قتل المجني عليه أحمد جمال نظير عبد الغني عمدا مع سبق الإصرار والترصد، بأن بيتوا النية وعقدوا العزم المصمم على قتله ثأرا لتعدي والدي على المتهم الأول، وأعدوا لهذا الغرض أدوات سنج وعصي وحجر، وتوجهوا للمكان الذي أيقنوا سلفا تواجدوا به، وما أن ظفروا به حتى بغوا على رأسه وجسده وقدم اليسرى وجزا وضربا بالأدوات آنفة البيان فأدمى جراح محدثين إصابته الموصوفة بتقرير الصفة التشريحية بتقرير الطب الشرعي المرفق، قاصدين من ذلك إزهاق روحه، إلا أنه قد خاب أثر جريمتهم لسبب لا دخل لإرادتهم به، وهو مداركة المجني عليه بالعلاج. ثالثا استعرضوا القوة واستخدموها ضد المجني عليهما آنف البيان، بأن تعدوا عليهما مستغلين كثرة عددهم باستخدام عصي وأدوات، قاصدين إلحاق أذى مادي ومعنوي بهما لفرض السطوة على ذويهم، مما ألقى الرعب في نفس المواطنين وقدر أمنهم وسكينتهم. رابعا أحرزوا أدوات سنج وعصي وحجر مما تستخدم في الاعتداء على الأشخاص وبغير مسوق قانوني أو مبرر من الضرورة المهنية أو الحرفية. المتهمان الثاني والثالث هتك عرض المجني عليه الأول بالقوة، بأن حصر عنه بنطاله إبان ارتكاب الجريمة موضوع الاتهام الأول، كاشفين عورته للكافة قاصدين من ذلك هتك عرضه. المتهم الثاني هتك عرض المجني عليه الثاني بالقوة، بأن حصل عنه بنطاله إبان التعدي عليه كاشفا عورته للكاشفة محدثا إصابته بخلفية الإلية اليسرى باستخدام سنجة قاصدا من ذلك هتك عرضه. لذلك حكمت المحكمة حضوريا للأول والثاني والرابع والخامس والسادس، وغيريا للسابع والثامن والتاسع. أولا بإجماع آراء أعضائها بمعاقبة كل من محمد خلف مراد عبد اللطيف ومصطفى خلف مراد عبد اللطيف وعرفات سيد عبد المطلب محمد بالإعدام شنقا. ثانيا بمعاقبة كل من رمضان مراد عبد اللطيف يوسف ومحمود سيد عبد المطلب محمد ورضا خلف مراد عبد اللطيف بالسجن المشدد 10 سنوات. ثالثا ببراءة كل من خلف مراد عبد اللطيف وسلامة مراد عبد اللطيف وسعدية مراد عبد اللطيف. رفعت الجلد. رفعت الجلد.
احمد محمد الشاي، محامي المدعي بالحق المدني كريم مصطفى. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اللي حصل حاجات كتيرة قوي، انا من الفرحه مش مستوعب. الواقعة كلكم عارفين، ومصر كلها عارفه بالواقعة. انا بامانه معلش سامحوني، بس الفرحه واخداني شويه تمام. فنتمنى بس هنعمل لقاء تمام لما الدنيا تروق. اديكي شايفه المتهمين المذنبين مش مصدقين، انا عن نفسي مش مصدق. الحمد لله الحمد لله يعني الحمد لله. انت قريب اللي قريب مين؟ لا انا محامي المدعي بالحق المدني. محامي الضحيه، محامي كريم. محامي كريم. طيب حضرتك شايف الحكم ده حكم الاعدام؟ الحمد لله. ارتاح كل من الاسره وارتاح كل الناس. الحمد لله. اكيد طبعا اكيد طبعا اكيد طبعا اكيد طبعا. احنا بس عايزين هنعمل لقاء موحد، يعني شايفين الزحمه. انا اتمنى بس كده الامور تهدى عشان خاطر انا مش سامعكم. ماشي انا مش سامع. ماشي يا فندم. احنا تعرفنا اليوم. احمد محمد شايب، محامي المدعي بالحق المدني كريم مصطفى. احكي لنا بقى القضيه من بدايه الاحداث، من بدايه الفيديو. طيب معلش. طب الفيديو اللي قدام ده دولي. الفيديو اللي قدام ده دولي، وفيديو صعب يعني بكل المقاييس، والحمد لله ربنا اجل الصبر الناس كلها. حكم يعني مرضي لله اولا قبل ما يكون المدعي المحامي المجني عليه كريم مصطفى. احمد محمد شايب. كريم او حماده توفى بطريقه بشعه. طبعا كلكم شفتوها على مدار سنه كامله. العالم كله، مصر كلها شافت الفيديو، والفيديو متداول مع الناس كلها بامانه. يعني الحكم ده يعني الحمد لله الحمد لله نحمد ربنا. يعني طبعا انتوا عارفين، يعني انتوا شفتوا المنظر، يعني ناس كده بالطريقه دي وسط القفص بقوا يعملوا حاجات مش كويسه وحاجات بشعه. المتهمين من ضمنهم سيدتين. هم دول اخذوا براءه. براءه. دلوقتي انا عندي السيدات دلوقتي اخذوا براءه وخلف خد براءه. الباقي خد سجن مشدد، والباقيين الاربعه خمسه كده خدوا اعدام. هو الحكم انا لسه طبعا انت حضرتك يعني ما كتبناش حكم ولا شفنا الخبر نفسه. يعني الحمد لله لحد ما الحمد لله يعني نحمد الله يعني خلاص الحمد لله كده الحمد لله. يعني انا بس يعني الفرحه تمام. فالموضوع كان شاق ومتعب يعني علينا كلنا. فبالتالي يعني الواحد يعني مش عارف يبقى لنا لقاء تاني ان شاء الله باذن الله. انا ان شاء الله جدا تابعنا معاكم مشاهدينا الاعزاء محكمه الجنايات المنيا. لحظه النطق بالحكم بحق 9 متهمين، من بينهم اللي اخذ البراءه واخرين حصلوا على السجن المشدد، وكمان الاعدامات في قضيه شهيره الشاب كريم